Drop the drop, switch. Drop this car, nigga, going fast. Ain't even looking and run. Driving my car, nigga, runs and runs. Gas, pull up the grass. Driving my car. قليل من الديزل تحت هذه الإطارات وكثير من صخب المحركات مع رجل الدخان. هذا ما يسمى سباق سيارات غير قانوني. يقال أن السويد من أكثر بلدان العالم، ربما لهذا السبب ضاق بعض مواطنيها بهذه القواعد وخرجوا عليها علنا ليؤسسوا لأنفسهم عالما خاصا. عالم سباق الشوارع للسيارات نشاط شعبي غير قانوني ولا يتبع لمؤسسة رياضية يجري في شوارع مخصص لسباق السيارات. تصل سرعة السيارات إلى ما بين 200 و 300 كيلومتر في الساعة، وتعتبر هذه الرياضة ممنوعة في السويد، وذلك لما تتضمنه من مخاطر ومخالفات مرورية مثل عدم فحص السيارات واستخدام نوعية سيئة. والأهم من ذلك كله هو السرعة القصوى. سيارتان متجاورتان تنطلقان بسرعة 100 متر فقط. هذا هو ستريت ريس، الظاهرة التي تنتشر حاليا في ستوكهولم وبعض المدن السويدية الأخرى، ليس من جهة حكومية تشرف على هذه السباقات، إذ ينظمها المتسابقون أنفسهم. في البداية يتم الترتيب لاختيار الأنسب من شوارع المدينة، بعدها يعلنون مواعيد مختلفة بين أوساط المهتمين، وفي الوقت المحدد للسباق يقوم المنظمون بقطع الشارع وإعلان بدء التسابق وسط حضور غفير. إن السبب الأكبر خلف لجوء المتسابقين إلى هذه الفعالية هو عدم وجود مضمار سيارات متخصص في ستوكهولم. فقد مضت حوالي